ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم دكتورة ابتسام عفيفي، طبيبة جراحة للأسنان، خريجة من كلية طب الأسنان بالرباط. مرحبا بكم عندي في مركز طب الأسنان الدكتورة عفيفي ابتسام. انا ملي كنت صغيره الحلم ديالي انني نلبس لا بلوز بلانش نكون طبيبه. كيجيني ان ميتي لو ميتي دو ميدسان كيجيني ان ميتي تري نوبل. دونك اضافه الى الاب ديالي اللي كان كيشجعنا ملي كنا صغار باش نديروا هذه المهنه ديال الطب اون جينيرال، سوا ميدسان سوا دونتيست. الوغ وفي الافتتاح ديال الكابيني ديالي كيفاش جاتني الفكره، انا دائما كنت باغا نخدم ديال راسي، ما بغيت نخدم لا مع الدوله لا في اون كلينيك ولا في ان كابيني. ديما جو فولي اتر ليبر، براتيكي اون بروفيسيون ليبرال. الصراحه ما كانش شي حاجه سلبيه، الحمد لله ما كانت شي حاجه سلبيه، ما لقيت حتى شي صعوبه. زعما قريت حتى الباك خاصنا اون موين شويه طالعه، كانوا طلبوا منا اون موين طالعه في لا بري سيليكسيون ديال لو كونكور. دونك دوزنا ان كونكور في مورا الباك، نجحنا في لو كونكور. لي زاني 5 سنين، انا قريت 5 سنين، لا سيزيام اني هي ديال سوتنونس. الحمد لله كلشي داز مزيان، زعما ما كاينه حتى شي صعوبه. كاين اللي يقول لك انا الميديسين سي الحفاظه، الوغ كو با دو تو. انا كنت من داك النوع اللي ما كنتش كنقدر نحفظ، ما كانتش كتعجبني الحفاظه، والحمد لله دوزت الميديسين كلها مزيان بسهوله، ما لقيت صعوبه في حتى شي حاجه. الرساله ديالي للشباب اللي في الليسي ولا يلا غيشدوا الباك ديالهم، انا كنشجعهم صراحة، كنشجعهم حيت مهنة طب الأسنان مهنة الصراحة ما ندمتش عليها، عجبتني بزاف. لا لو باركور ديالي يونيفرسيتير سيتادير في لافاك ولا الخدمة ديالي، زعما جو ريكوموند. والله يعاون والله يسهل على كل واحد. صراحة الحمد لله انا لي باسيون ديالي كيثيقوا فيا، عارفيني انني عندي اون ستيريليزاسيون في الكابيني، ان لو ماتيريال اللي كيدوز مورا كل باسيون ضروري خاصو يتعقم، خاصو يدوز من واحد لاشين دو ستيريليزاسيون. واللي زدنا الاجراءات اللي زدناهم في هذا الكوفيد هو اللي ما كناش كنديروهم، هي الحراره، اخذ الحراره في الباب قبل ما يدخل اي باسيون. وليت كان اسباسي لي باسيون ديالي، مثلا كندير باسيون في كل ساعه، وليت كان لي رونديفو كنقللهم، بحال في النهار مثلا كان اسباسي لي رونديفو بزاف، كوم سا لا سال داتونت ما كتعمرش وما كيكونش لو كونفرونتمون بين لي باسيون. هادشي اللي كاين. مي ابار سا لي باسيون الحمد لله زعما كيثيقوا فيا، باقيين كيجيو كلشي كيجي، وان شاء الله تمشي علينا هذه الجائحه، وان شاء الله كلشي يدير الفاكسان وتمشي علينا هذه الجائحه وما يكون غير الخير ان شاء الله. انا اللي غادي نعطيكم سي لو سيريو، الجوده بيان سور واللي يحشمنا، الخدمه المتقونه ان شاء الله. حيت انا كنواعد راسي، الواحد الصراحه ما كيهضرش على راسو، مي انا الحمد لله الكليه ديال طب الاسنان بالرباط علمتنا الجوده، علمتنا الواحد يخدم مزيان، يخدم من نيته، سواء نخدم مزيان سواء ما نخدمش، ما عنديش الوسط، ما كايناش شي حاجه الوسط. لا هذا مثلا ما خلصنيش مزيان غير غندير له صافي غير غنسكتو غيمشي، نو، سواء غادي نخدم مزيان سواء ما نخدمش. والحمد لله حتى انا خدمت عند واحد ملي خرجت من لافاك، خدمت عند واحد الطبيب اللي كنوجه له التحيه، دكتور سنهاجي محمد، كاين في كازا في عبد المؤمن. خدمت عنده عامين 2 ans، تبارك الله عليه، غزال، زعما شابو ليه، كنقولوا توي مون ماتر، حيت هو اللي علمني فريمون، علمني لا باز، علمني كلشي، علمني انني جو دوا اتر، انا جو سي اونيت الحمد لله، جو دوا اتر اونيت مع لي باسيون، نخدم مزيان، المعامله، الثقه، الناس اللي كيجيو عندي باش نخدم ليهم راه كيكونوا تايقين فيا، يعني ما كنبغي نتحشم مع حتى شي واحد. كما قلت لكم سواء كنعرف سواء ما كنعرفش. لو دونتيست خاصو قالها لي، قال لي ابتسام تو دوا سافوار دير نو، ما كنعرفش شي حاجه نو، ماشي صافي غادي ندير هذه الحاجه صافي ويحل الله من بعد، نو. حيت الصراحه الواحد كيجي كيخلصني
كيبقاو فيا فلوس وخاصني ندير له داكشي اللي هو باغي وخدمه تكون متقونه. هوليوود سمايل بصح كلشي ولا كيهضر على هوليوود سمايل. الوغ سي كوا هوليوود سمايل؟ عندك سوا دي كورون سيتادير دي كورون اون زيركون سيتادير كتغلف السنه، سوا دي فاسيت pour كيما كنقولوا redonner un sourire blanc اللي كنقولوا ديما. اللي النصيحه ديالي للناس سي سولون لانديكاسيون. مثلا كيجي كيشوف الطبيب ديال السنان عنده مثلا السنان ديالو صفر، كيشوف الطبيب واش هو بغا لو ديزير ديالو بغا انه يبيض سنانو. دونك سوا الطبيب كيقول له تبيض سولون لو كا، سوا غيبيضو بلانشيمون، سوا عنده يدير لي فاسيت، سوا يدير دي زيركون. مي مزيان زعما سي ان تريتمون. هوليوود سمايل سي ان تريتمون، سي دي كورون. مثلا دابا انت غتجي عندي سنانك زوينين، عندك اون بوتيت كولوراسيون سيتادير شويه صفرين، تقول لي انا بغيت هوليوود سمايل. انا غنقول لك لا، ما كاينلاش تبرد سنانك باش تغلفهم يكونوا سنان اصطناعيين الوغ كنت سنانك مزيانين. دونك سولون لو كا، سولون لانديكاسيون. جيتيني مثلا عندك سنان فيهم سوسه بزاف كلهم كحل ديجا داير دي كورون، نقدر نصاوب لك هوليوود سمايل، نصاوب لك سنان في لي دي كورون ولا دي فاسيت في كامل. دونك سولون لانديكاسيون. دونك بور هوليوود سمايل كاين فيه دي كاليتي. مثلا كاين اللي كيديروا غالي، علاش؟ حيت لو برودوي انيسيال باش خدم الطبيب ديال دوك لي كورون زيركون ديال دي فاسيت غيكون الطبيب خلص لا كورون ديالو ولا لا زيركون ديالو ولا لي فاسيت ديالو بثمن عالي. داكشي علاش لا فاكتوراسيون دو هوليوود سمايل كيكون طالعه. دونك سولون لو برودوي باش خدم الطبيب، لا سولون الضمير ديال الطبيب. دابا الطبيب هو كيخدم على ضميرو، وانا جو كخوا كاع الاطباء بحال زعما حيت كتشوف باسيون كيجي كيخلصك نورمالمون خاصو يكون ساتيسفي، دير له خدمه مزيانه. ولا بلوبار د الخدمه ديال الدونتيست راه ما كيعرفهاش لو باسيون، راه الدونتيست اللي كيعرفها حيت هو اللي كيعالج له مزيان العرق الداخل ديال السنه. لو باسيون كيشوف غير لا فاساد اون جينيرال راه كتجي زوينه. دونك هذا سولون الضمير ديال الطبيب. مي كاع لي ميدسان حنا محلفين اننا نديرو خدمه مزيانه وخدمه نقيه. كيكون غالي شويه الوغ اولا كاينه لا ميتويل دو ان اللي ما عندوش لا ميتويل سي فري كيجي غالي شويه، ولكن حتى الطبيب راه ما كتعرفوش لي برودوي باش كيخدم، حيت الطبيب شحال ما غلا شحال ما لي برودوي باش كيخدم كيكونوا مزيانين تيكونوا غاليين. لا ستيريليزاسيون راه قلت لكم كاين الاطباء بيان سور راه كلشي كيستيريليزي، لا اون تري بون ستيريليزاسيون، لا شين دو ستيريليزاسيون، لي برودوي باش كيخدموا ديجا قلتهم، لا كاليتي ديال الزيركون، les produits de blanchiment. Donc عرفوا ان اي برودوي جاكم غالي ça veut dire اي زعما لو دوفي جاكم غالي ça veut dire que le produit اللي داير لكم c'est un très bon produit وكيبقى عاوتاني رابور كاليتي بري. الوغ دونك النصيحه اللي نعطي للناس هي البروساج، لو بروساج كوتيديان. نورمالمون حنا كنعطيو 3 فوا بار جور، ولكن لو مينيموم 2 فوا بار جور، 2 مرات في النهار. الواحد يحك السنينات ديالو ماشي يحك هكا دغيا صافي، نو كناخذوا الوقت ديال الحكان 2 مينوت وحنا كنحكوا دو روج او بلون. هذه الناس خاصهم يعقلوا عليها، من الاحمر للابيض سواء الفوق سواء لتحت. ناخذوا وقتنا باش نحكوا، نديروا لو فيل انتردونتير بالنسبه للناس اللي عندهم سنان مزيرين. ونصيحه واحده اخرى، هذا الحكان هو نيميرو 1. نصيحه واحده اخرى هو تنظيف الاسنان، سيتادير ديتارتراج. الناس عندهم واحد المفهوم غلط على هذه القضيه ديتارتراج. شحال من واحد انا كيجي عندي كيقول لي دكتور انا ما بغيتش ندير ديتارتراج حيت كيرشي السنان. alors que là c'est tout à fait le contraire. لو ديتارتراج اللي هو تنظيف الاسنان هو كيحيد لو تارتر، لا بلاك دونتير، لي باكتيري اللي عندنا في السنان. والنصيحه اللي نقول للناس كاملين هو نورمالمون كيدار 2 فوا بار اون فوا شاك 6 موا كيدار لو ديتارتراج. ابار لا كنتي منظم كتحك سنيناتك ديما لو فيل انتردونتير ديما كتمشي تشوف الطبيب، تقدر ما تحتاج، تقدر يكونوا سنانك ديما نقيين، تقدر تحتاج مره في العام. هذه هي النصيحه الاولى اللي كنعطي للناس. نصيحه واحده اخرى ثانيه اللي كنعطي للناس سي الواحد ملي كضرو السنه ديالو سواء بالبارد سواء بالسخون سواء ملي كيبغي ياكل ضروري ومؤكد خاصو يمشي عند الطبيب ديال السنان. علاش؟
ما ياخذ لا دواء لا والو، يمشي عند طبيب السنان، حيت ملي غيمشي عند طبيب السنان غيلقى سوسه صغيره، يلاه السوسه بدات ليه غيداويها له. من ناحيه الفلوس كتكون قليله بزاف، الثمن ديالو كيكون قليل بزاف. الى هذا السيد ولا هذه السيده ضراتو السنه ميك عليها كما كنقولوا ولا خدات الدواء ودازتو، راه سي ايريفيرسيبل، راه ديك السنه غتبقى غاده، ديك السوسه غاده وكتدخل في الجدر ديال السنه حتى دو ان كيفقد السنه، سيتادير كيقتل ليها العرق. ملي كيقتل ليها العرق كيتزاد الفلوس، الا قتل ليها العرق خاصو ضروري يغلفها موراها سينون كتهرس، دونك ها مصاريف اخرى اكثر تزادوا. دونك النصيحه ديالي اللي كنعطي للناس سي الواحد ملي يضروا السنه ديالو ما يعقلش يمشي عند الطبيب ويداوي السوسه صغيره قبل ما يضيع في ديك السنه. بالنسبه للدراري الصغار، الاغلبيه ديال الامهات كيقول لك هادو غير سنينات ديال الحليب، هي كيكون فيهم السوسه كيقول لك هادو سنينات ديال الحليب، دابا يتبدلوا ماشي مشكل، غيمشيو هاد السنينات ويجيو سنينات اخرين بلا ما نمشي عند الطبيب ونحيد له السوسه. الوغ كو لا، هذا غلط كبير. علاش؟ حيت السنان الصغار ملي كيكون فيهم السوسه، السنان الكبار الاخرين كيطلعوا موراهم، دونك ديك السوسه كتهبط للسنه الاخرى الكبيره وكتاثر في السنه الكبيره ديال اللي هي كتكون لا دون بيرمانونت اللي كتبقى في لا ماشوار ديما. دونك النصيحه ديالي اللي كنعطي الامهات سي يدي ولادهم للطبيب ديال السنان، واخا ما كضروا حتى شي سنه في ابارتيغ دو لاج دو 5 ans 6 ans بحال هكاك، ضروري كتكون شي سنينه صغيره، تكون شي سوسه صغيره. وبالنسبه لتنظيف الاسنان، الامهات خاصهم يبداو ينظفوا الطفل الاسنان ديالو ملي كتبدا يلاه تخرج ليه جوج سنينات الاولين، كيشريو له لابغوس وما كيبقاو يحكوا له السنينات ديالو. ابخي ملي الوليد ولا البنيته كيكبروا شويه خاص يعلموهم انهم يبقاو يحكوا سنيناتهم ديما. Alors, je remercie infiniment Ashtari 24. Merci beaucoup pour votre présence. Merci beaucoup حيت جيتو زرتوني هنايا. مرحبا بكم. وبالنسبه للناس مرحبا، اللي بغى يجي مرحبا به avec grand plaisir. وان شاء الله انا الكلمات ديالي الصراحه ما خاصني نقول حتى شي حاجه، الواحد ملي غيجي غيشوفني وهو اللي غيقول، هو اللي غيهضر، هو اللي غيحكم عليا. وميرسي بوكو، شكرا لهلا خطيكم. إلا عجبكم الفيديو ما تنساوش الاشتراك والضغط على الجرس باش يوصلكم الجديد.